ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. سفري بعيد وزادي لا يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت، يا غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دع عنك عزلي يا من كان يعزلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكار والحزن. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار في الحلق مرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس، وجدوا في شرى الكفن. وقام من كان أولى الناس في عجل إلى المغسل يأتيه يغسلني. وقال يا قوم نبغي غاسلا حزقا، حرا أديبا أريبا عارفا فطني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. وأطرحوني على الألواح منفردا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا سلاسا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطا حين حنطني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام، فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني. وأنزلوني في قبري على مهل، وأنزلوا واحدا منهم يلحدني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسبل الدمع من عينيه أغرقني. فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوقي وفارقني. وقال هلوا عليه الطرب واغتنموا، حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني. وأودعوني ولجوا في سؤالهم، ما لي سواك إلهي من يخلصني.
وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم إذ هالني منهما ما كان أفزعني فمن علي بعفو منك يا أملي فمن علي بعفو منك يا أملي فإنني موثق بالذنب مرتهني تقاسم الأهل مالي بعد ما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني فلا تغرنك الدنيا وزينتها فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والسكن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الزاد والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني.